تيل تايم. ها أنا رح أنتظرك بالسيارة. دينيس. أنا مو دينيس. بس صدقيني أنا بعرفها كتير منيح. وشها، عيونها، ونظرتها، ومن شو بتخاف؟ دينيز واقفة قدامي هلا. لا. ليش عم ترجفي لكان؟ لأني كتير بردانة. اتركني هلا. إمري أنت شربان وعم تتخيل، ممكن تترك لي إيدي؟ لحظة دينيز، هي أنت متأكد من هالشي؟ بالأول ما كنت متأكد، بس هلأ لا أنا متأكد. خلص اتركني، ممكن تترك لي إيدي؟ طلعي بعيوني، طلعي بعيوني دينيز، طلعي بعيوني. طلعي فيني. إمري اسمي إليف ديران. أنا بس بشبه هديك البنت، عم تفهم؟ بكفي بكفي، حاجة كذبي أكثر. اترك اتركني.